اللبنانيين بيطلعوا دايما يحذروا المصريين ان هم ما يحطوش فلوسهم في البنك. روح خد الجنيه المصري اللي معك وحوله لدولار او ليورو ونام على مخدة امان. بس هو ايه اللي حصل في لبنان كفالة الشر مخلي الناس متضايقه كده؟ باختصار، طول عمر الدولار في لبنان كان بيساوي 1500 ليرة. ال 1500 دي كانت متثبتة في البنوك وبره البنوك، بس هوبا حصلت مظاهرات تشريع ومن ساعتها كل حاجة اتغيرت. الدولار قيمته طلعت جدا والليرة اللبنانية انهارت خالص. يعني الدولار اللي كان ب 1500 ليرة بقى ب 50000 ليرة. تصدق تقوم البنوك تعمل تمنع الناس خالص انها تسحب فلوسها اللي بالدولار عشان يحافظوا على السيولة الدولارية، ومسموح لك كحد اقصى انك تسحب 100 دولار في الشهر او تاخد فلوسك بالعملة اللبنانية، بس البنك هيحسبها لك على الريت القديم، مع ان كلنا عارفين انه ب 50000 دلوقتي. تعالوا نبسط الكلام معقد. ال 100 دولار قيمتهم دلوقتي 5 مليون ليرة لبناني، عشان تاخدهم من البنك فهيديك 150,000 ليرة لبناني بس. يعني خسارة بالملايين محدش يقدر يستحملها. فالناس مش قادرة تسحب فلوسها اللي محبوسة في البنك، مستنيين الأزمة تعدي اللي مش عارفين هتقعد قد ايه عشان ياخدوا فلوسهم. فهمت بقى؟